أهلا، اليوم في مطبخ هابي كيتي بنسوي بودين وبعد يسمونه كريم كراميل على طريقتنا. بنبدأ أول شي نذوب كوب الشكر على نار هادية. لازم نتأكد إن ما نحرق الشكر، لأن إذا حرقناه يكون طعمه مر مو بغاوي. نتم نحرك الشكر، يوم يذوب شي نصبه في القالب. أنا هني اخترت قالب كيك، تقدرون تختارون أي قالب تبغونه، حتى بايركس ينفع. المهم إن إحنا بندخله الفرن. حق خلطة البودين نستخدم 6 بيضات، علبة واحدة حليب مكثف محلى، تقدرون تستخدمون أي ماركة، أنا مستخدمة هني نسلة، وعلبة صغيرة من القشطة. نخلطهم زين لين ما يتجانسون. عقب نحط الزعفران ويا الهال. كمية الزعفران والهال حسب الذوق. أنا الصراحة كثرت شوية من الزعفران والهال لأن أنا مو بزايدة فانيلا، بس إذا أنتوا حابين تنقصون زيدوا بداله فانيلا واخلطوه زين. هني بعد زدت 3 أكواب من الحليب، بس للأسف ما طلع هني في الفيلم. عقب ما أخلطه كله نصبه داخل في القالب فوق الشكر، وندخله فرن مسبق التسخين على درجة حرارة 180 سلسيوس من فوق ومن تحت. طبعا أنا فورت ماي حار وصبيته في الصينية الموجودة تحت داخل الفرن علشان ينطبخ بعد على البخار. هاي الخطوة ما بلازم تسوونها، بس أفضل. نخلي البودين في الفرن مدة ساعة، وبعدين نطلعه لين ما يبرد. عقب ما يبرد ندخله داخل الثلاجة، نخليه لين اليوم الثاني، ليلة كاملة يكون في الثلاجة. اليوم الثاني علشان نطلع البودين من القالب، أول شي لازم نفتش الأطراف. فأنا استخدمت هني سباتشلا، تقدرون تستخدموا سكين، وحطيت قاعة القالب في ماي حار عشان يذوب الشكر شوي ويتفتش. خليته يمكن دقيقة 3 دقايق شي، مو بأكثر. عقب تحطونه في الصينية اللي تبون تحطونه فيه وتجلبونه. وبالعافية. أتمنى أن يكون نال إعجابكم، لا تنسون اللايك والسبسكرايب.